شو استاذ فريد؟ ان شاء الله حضرت المباراة امبارح؟ ايه حضرتها، مشان الله لا تذكرني. لكن لانه فزنا عليكم. لك يا زلمة كتر خير الحكم يلي ربحكم، اعطاكم ضربة جزاء مو صحيحة ابدا. ايوه انت كل مرة بتخسروا هيك بتقول، شي الحكم وشي الحظ وما بعرف شو. لك يا عمي بدكم 100 سنة حتى يوصل مستوى برشلونة لمستوى ريال مدريد. ضحكتني ومليش نفس. لك شو جاب الثرى للثريا؟ معك حق، ريال مدريد الثريا وبرشلونة الثرى. لك يا رجل والله لو ما ريال مدريد ما عم كب مصاري كب لكن شفته بالدرجة الثانية من 20 سنة. لك مشان الله لا تضحكني، يعني على اساس برشلونة ما عم يكب مليارات الدولارات كب؟ ايه بكفي راتب ميسي يا زلمة. ميسي؟ ايه ميسي يا زلمة، راتبه لحاله فوق ال 25 مليون يورو بالسنة. كأنك ما دريت انه ميسي له سنتين ثلاثة برات برشلونة. لا شو هالحكي يا زلمة، امبارح كان عم يلعب، انا شفته بعيوني لابس رقم 10. ولك يا فهيم هاد فاتي مو ميسي. ميسي لعب سنتين لباريس سان جيرمان، وله هلا كم شهر عم يلعب مع انتر ميامي بامريكا. العمى، عن جد عم تحكي؟ ايه عن جد عم احكي، شو لو كان من زعمك؟ يا حبيبي لكان الله يستر ريال مدريد ما يبيع رونالدو كمان. شو؟ شو عم تحكي؟ رونالدو، كريستيانو رونالدو، ما يكون كمان ما بتعرفه؟ لا اكيد بعرفه، بس كانك انت يلي مو عرفان رونالدو من فراس الخطيب ولا ميسي من عمر السومة. لا مو لهالدرجة، أنا يا رجل من لما كان عمري 5 سنين بتابع ريال مدريد وبشجعه، وطبعا بتابع الفرق الثانية الكبيرة مثل برشلونة المنافس اللدود لإلنا، وفرق تانية مثل مانشستر سيتي ومانشستر يونايتد وليفربول وباريس سان جيرمان وغيرهم. لك حتى أنا كنت لاعب كرة قدم، كنت لاعب خط وسط بفريق حارتنا، ويا ما فزنا على الحارات الثانية وأخذنا كؤوس وميداليات. إيه على أيام زمان. واضح واضح جدا انك لاعب حارات ولا زلت مشاهد فرق حارات. قلت لي لكان خايف على ريال مدريد ما يبيع رونالدو. ايه والله يا فريد، والله نتبهدل ونتشرشح والفريق بعدها لا يفرط. ولك يا فهيم رونالدو له اكثر من 5-6 سنين تارك ريال مدريد. لا لا تقولها. ولك يا عدمني الجدبة، لك انت شو بتتعاطى؟ شو بتاكل؟ شو بتشرب؟ حتى على طول مسكر مخك. هلا بلا سلبي، منين جبت لي هي انه رونالدو له 5-6 سنين تارك ريال مدريد؟ عن جد انك طشمة يا فريد كرة القدم وما لك علاقة باللياقة، لك انت خليك بالكتب والثقافة تبعك احسن شي. قل لي هلا انك شفت امبارح كان عم يلعب مع ريال مدريد كمان. لك ايه، بس ما بعرف ليش صاير مشحور ومغمق كتير. ايه معك حق، صاير اسمر كتير، حتى مغير اسمه كمان. ايوه مزبوط، احيانا بسمع المعلق عم يناديه باسم تاني كانه فينيسيوس مدري رونالدو جونيور. بصراحة انا ما بهتم لتعليق وحكي المعلق، واغلب الوقت بحط كاتم للصوت. يا اخي بيصرعوني صرع المعلقين، بعد 5 دقايق من بداية المباراة بصير راسي مثل الطبل. بس راسك يا رجل، انت مو راسك بس، كلك مثل الطبل. لك مو مثل، انت فعلا طبل. ولك يا رجل اشتهيت شي مرة انك تفهم لك شي شغلة. فريد زودتها، ما تخليني ازعل منك ها. اذا انت غشيم بكرة القدم مو يعني انا غشيم فيها. يا اخي على راسي انت مثقف وبتقرا كتب كتير، وانا مالي بهذا الكار، بس هذا ما بيعني انك افهم مني بكل شيء. يعني اسمح لي، انت بتفهم بعدة امور وانا بفهم بامور تانية. انت بجوز ما بتهتم فيها، بس انا بهتم فيها، مشان هيك بفهم فيها. ولك الله يعدمني يا جدبي، ولك انا منين الله بلاني فيك؟ لك بدك 100 سنة حتى تعرف كرة القدم مثل ما بعرف أنا، وخاصة فريقي المفضل. بجوز أنت بتعرف شوي أكثر مني عن برشلونة، بس أنا بعرف كل شيء عن نادي ريال مدريد من وقت ما تأسس لتاريخ اليوم. أسماء اللعيبة، أسماء مدراء النادي، كم مرة فاز وكم مرة خسر، وكم مرة فاز ببطولة أوروبا وكم مرة فاز بالدوري، ولك حتى أسماء عمال النظافة تبعهم بعرفهم أنا. وجاي بالأخير السيد فريد يتفهمن علي. لا أعوذ بالله، تركنا الفهم كله إلك. يعني عن جد أنت خبير كرة قدم، ما بعرف ليش ما بتشتغل محلل رياضي على أحد القنوات الفضائية الرياضية. ومين قال لك إنه بي إن ما طلبوني؟ بس أنا ما رضيت يا أخي، ما بحب السفر أنا. أنا بحب ضل عايش بالشام. أنا مثل السمك، إذا طلع برات المي بيموت، وهيك أنا إذا طلعت برات الشام بموت. على الرغم إنه انعرضوا علي راتب خرافي، بس أنا ما قبلت. لا حول ولا قوة إلا بالله، الله يشفيك يا وحيد. أنا قايم أعمل لك فنجان قهوة أحسن شي، بلكي بتصحصح شوي وبتفك أعصاب مخك شوي. العمى هذا مخه ضرب على الأخير. لا ويستغرب إنه مرته ليش على طول معصبة منه وتبهدله على الطالع والنازل. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حيتك يا وحيد. ايه قوم قوم هلا عملنا فنجان قهوة مرتب وكتر لي السكر فيه. ولك حتى بالقهوة انت عكس العالم، لك في حدا بيشرب قهوة بسكر؟ يا مسكين يا فريد، والله انا بزعل عليك. يمكن انت معك حق، لانك بتغار مني لاني منفرد بذكائي وفهمي وبكل شيء. ايه مشان هيك سموك وحيد، لك ريتهم سموك قبل ما سموك. لا حول ولا قوة إلا بالله.